بدنا نسمع الإجابة. نريد برنامج عملي شيخ خاصة للكبار، أنا ما بقول كبار السن، لكن اللي تجاوزوا سن يعني اللي هي ما يسمى سن الحفظ الذهبية بالضبط. نعم. الكبير اللي الآن بدأ انشغل، فتح له أسرة، بيت، عنده دوام، قد تكون عنده تجارة، مشغول، لكن مع ذلك يريد أن يحفظ القرآن. فبيودنا وسائل تعينه إن شاء الله على هذا الأمر. ابتداء أنا أقول أن هذا شرف عظيم أن يوفق الإنسان لحفظ كتاب الله، نحن نتفق. بعض الإخوة أو بعض الناس يربط النجاح أو الفلاح بحفظ القرآن فقط. ولذلك خذ مثال أخي طلال، إذا أتينا مثلا لدي ابنين، أحدهما يحفظ القرآن والآخر لا يحفظه، لكنه ربما يكون مميزا في جانب آخر، فتجد أن الأب يقارن، انظر فلان يحفظ القرآن خير منك، أفضل منك، كرم في الحلقات التحفيظ، كرم في المسجد، هو يؤم الناس الآن. وكأن الابن يعني هي مواهب، يعني صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكونوا على درجة واحدة من المواهب والقدرات. ما كان يفعله حسان لم يكن يفعله خالد بن الوليد، بل لا يستطيع ربما. ما كان يفعله أبو بكر وعثمان وغيرهم كعبد الرحمن بن عوف من تجار الصحابة لم يكن يستطيع أن يفعله بلال أبا هريرة رضي الله تعالى عنه لفقرهم. ولذلك لا يربط النجاح دائما بحفظ القرآن فقط، فقد يوفق الإنسان يعني أن يطبق أحكام ويمتثل معاني القرآن، لكن لا يوفق للملكة التي تعين على الحفظ. أنا لا أقول هذا دعوة للتكاسل، لكن أقول ابتداء أن يعني خير عظيم وفق الإنسان للحفظ، لكن لا يربط دائما النجاح بهذا. وهذه لفتة يعني أود أن ألفت النظر لها. يحضرني الآن مشهد أمام عيني أحد الإخوة، هداه الله وأقبل على حفظ القرآن، كان من الناس يعني الغير جيدين الحقيقة في الجانب الدراسي، وكان يعني كما يقال دائما اللي في نهاية الصفوف أو في نهاية الصف، ويعني صاحب أحيانا تأخر وغياب. وفق الله أن يدخل إلى يعني حلقة من حلقات التحفيظ، ثم دخل إلى أو انضم إلى دورة من دورات القرآن الكريم. فطالبوه، يعني أنت عارف دورات القرآن يطالبون أحيانا بمقررات، يعني 5 أجزاء 10 أجزاء أو غيرها، فطالبوه أظن ب5 أجزاء في 40 يوما. هو كان يعني هذه ال5 أجزاء جلس يحفظها، يعني ما كان يحفظها تقريبا 5 سنوات، فطالبوه أن يحفظها في 40 يوما. المشكلة عدم معرفة قدرة الإنسان أو عدم معرفة قدراته يجعله أحيانا يفشل ويتوقع أنه فاشل وليس لديه إمكانيات. هو لا، لديه إمكانيات لكن محدودة، لو وظفها توظيفا جيدا لا يعني أنجح وأفلح. الشاهد دخل إلى الدورة، فيعني لم يستطع فيها خلال هذه 40 يوما إلا أن يحفظ سورة واحدة. الحق يقال أنني كنت أرى ذلك الشخص يجلس بعد الفجر إلى الساعة 10، وكان الإخوة يعني الطلاب يذهبون يفطرون، هو والله ما كان يذهب، وإذا أتت الساعة 10 ارتاح في المسجد إلى قبيل الظهر، ثم قام يصلي الظهر وجلس حتى أذان العصر. بعد العصر كان يعني بجوارهم مسجد يحتاجون إليه أن يدرس الصغار في قصار الصور، فكان يذهب يدرسهم ثم يعود المغرب. للعلم أن فترة المغرب لم تكن هناك دورة، لكن كان يحرص أن ينسق شخصيا مع المدرس أو الشيخ فيقرأ عليه. هو صحيح لم يختم في الدورة إلا سورة واحدة، كل هالقاعدة وسورة واحدة، لكنه أخذ جائزة أفضل طالب، لأنه بحق شيخ يعني هو لا يملك القدرة الكافية على يعني التميز في الحفظ أو ملكة الحفظ، لكنه بذل ويعني اجتهد، ولكل مجتهد نصيب، فاتقوا الله ما استطعتم، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. وهذا المثال وهذه النقطة التي سبقت بها الحديث عن وسائل القرآن، أردت منها أننا لا نربط يعني بين من لا يحفظ القرآن أو لا يستطيع الحفظ أنه فاشل أو ليس لديه ملكة، لا، هو لديه يعني قدرات يجب أن يوظفها، سواء في الحفظ أو سواء في حفظ مقدار معين، في ختم القرآن، في تدبر أو ما شابه ذلك. طيب شيخ، الوسائل العملية الحين بالنسبة للوسائل أنا أخالف كثير من الفضلاء الذين يذكرون وسائل يعني نظرية. نعم، احنا نبي عملية. أنا لا أحب يعني الوسائل النظرية، وحتى العملية أحيانا أقول تناسب شخص دون شخص. صحيح. لكن دعني أقول شيخ أن ما أجمل أن تضع قاعدة يعني يسير عليه الإنسان.
الأوائل الذين حفظوا القرآن، هل حفظوا القرآن بناء على وسائل أو كتب كانت توزع لديهم أو يسمعون مشايخ؟ أنا لا أظن هذا، لا أظن هذا، بل كانوا من شدة حرصهم وجدهم واجتهادهم وحسن ظنهم برب العالمين والتوكل عليه والثقة بربهم سبحانه وتعالى، مع يعني وضع خطة مناسبة وتحديد هدف مناسب أو تحديد هدف منشود ومعقول، إضافة إلى ذلك تنظيم أوقاتهم، هيأ الله لهم تعالى من الأسباب ما تعينهم على حفظ القرآن. ولذلك دعني أقول لك مثلا يعني سبب من الأسباب كان يفعل عندنا في نجد. طبعا بيوت الطين كانت درجاتها متقاربة، فالصعود إليها ليس بالصعب. سمعت بأذني هذه الشيخ عبد الرحمن الفريان رحمه الله، وهو مؤسس جمعيات تحفظ القرآن في المملكة، وهو خادم للقرآن، نسأل الله أن يرفع ذكره وشأنه ودرجاته في الجنة بهذا القرآن. كان يقول إني كنت أصعد أقرأ الوجه، أصعد إلى السطح أقرأ الوجه ثم أنزل، تمرين يعني، فأصعد أقرأ وجه حتى أختمه ثم أنزل وأختم الوجه الثاني، هو ذات الوجه حتى أكرره 80 مرة. يعني هذه اللي في النوادي الآن ما يستطيعون يفعلونها. وكان يقول أيضا كنا في بيت الطين لما نحفظ القرآن معنا فحمة ونخط خطا، فكلما انهينا وجها وضعنا خطا حتى يصبح الجدار معلم بالخطوط، ونكرره أكثر من 80 مرة. وهذه الطريقة هي في الغالب يعني تفعل كثيرا في موريتانيا، طريقة الشناقطة، وهي قضية التكرار. ولذلك أهل العلم يقولون دائما أن العلم إذا تكرر تقرر. وكان يعني هذه أنا أعد هذه الوسيلة هي أنجع الوسائل، وهي قضية يعني أولا تحديد الهدف، رسم الخطة، ماذا أريد أن أحفظ أنا بالضبط، وهدفي من الحفظ وما بعد الحفظ، ثم رسم الخطة، ثم تنظيم الوقت. وبعد تنظيم الوقت أنا أقول قضية التكرار هي أنجع وسيلة. أنا لدي عشرات الوسائل، ربما طبقت بعضها طبقها البعض الآخر، لكني أقول أن هذه الوسيلة لا يتنازع عليها اثنان، قضية يعني ما ذكرناه ثم التكرار. فالذي لا يكرر القرآن لو أتى بأعلم شيخ أو أحسن محفظ يريد أن يحفظه بدون تكرار لن يستطيع. ولذلك من المواقف الجميلة ما ذكر عن السلف أن أحد العلماء كان في بيته يكرر المتون التي يحفظها، وكانت هناك جارية عجوزا تساعده في البيت في جانب السقاء ويعني إعداد الطعام وغير ذلك. فكان من كثرة ما يكرر تلك المتون كانت تسمعه، فحفظت ما يكرره من تلك المنظومات وغيرها والمتون. فقالت يا هذا يعني كل هذا التكرار ولم تحفظ حتى الآن؟ قال بلى إني أحفظ. قالت إني حفظتها أكثر منك أو أكثر منك. قال أسمعني إياها، يعني أسمعته إياها حرفيا، فاستغرب. فلما مضت أياما قابلها وقال يا جارية أعيدي علي ما أسمعتني إياه. قالت نسيته. قال لماذا؟ قالت لم أراجعه. قال فلهذا أكرر، ولهذا أكرر.